لك voilà. يموتوا على الرايب. حبيت الصورة، حبيت نصورو زعما، هذا حبيت نصورو باش زعما يخاف فينا المحرش بيا. راني دايرة live برا ولينا نتونس بيهم. ومن بعد قلت له دوك تشوف لا صور، خلي صوريني. كان اسمه راهم يضحكوا. ومن بعد قلت لهم هاوليك في ال live، قال لهم يموتوا على الرايب. يا ربي يخ حرش ويا الطريقة. شكون شنو؟ والله العظيم هبلوني في الطريق البن الرايب. شدي لي الله يسترك كيما هم شوية. عييت هي ماشي هي شدها، ما جابش حتى يلا يقعد يحكي في التليفون قول لهم من بعد. لا شدها والله هاي خلاص فهمت كلش. ما حنا ضحكنا كمان. شتك.